علاش صرا هادشي كاع؟ Parce que جيت ندير سياحه، فاهم؟ Parce que هما عايشين بالسياحه، شايف؟ هما الرزق تاعهم كاع، لو كان ما يدخلش touriste للبلاد، البلاد تكولي يا اخو، فاهم؟ عايشين. البوال قال لك الا ما كانش السياحة زعما في المغرب، البلاد تكولي يا خو. انت قرا: L'automobile, premier secteur exportateur du pays devant le tourisme. فوسفات عاد خلي الجاليه. هادشي مشينا معاك في السيناريو ديال ما كايناش السياحه. السياحه، وانا رحت en tant que سائح، رحت. تصنت ليا البوال، ما كنقولوش رحت autant que سائح، en tant que، en tant que. رحت نسيح، فاهم؟ رحت نسيح. راه بغيتي دير هذاك السياحان ديال تبريش وأدبوك. صرف دراهم يا خاوتي بزاف، راك شايف؟ شحال ما صرفتي ما توصلش لاقل واحد جاي يدوز شهرين ديال الصيف من الجاليه. وكون عند بوك النفس البوال، كاع ما تعاود دوي علينا كاع، حنا درنا لك تربيه وتعليم. يلا حايد.